شلونكم؟ اهلا وسهلا. شلونك علي؟ اهلا شو وسهلا. أخبارك؟ اهلا وسهلا. ان شاء الله تمام. امير. اهلا وسهلا. مرحبا. شلونك؟ أمير، شلونك؟ طبعا انت عندك مقطع على اليوتيوب انا كلش احبه، هو المقطع موصل 1.25 مليون. شنو؟ إيه. ما يصير اكمل الموضوع وحدها؟ okay، موصل المقطع 1.25 مليون، ربع الناس شافته والمليون اني، والله العظيم وداعت علاوي. شكرا. شلون القميص، حلو؟ يموت، كلش حلو. حلو حلو هواية حلو، شقد حلو، رقمي 077. امير، مونيكا عيني، اهدأ، بدون ارقام، بدون السوالف. دبرمي لي شيء، ما تقول لي شيء. اطلع. علاوي، جرارة القلب انت. اطلع. بس شيرين من يشوف شاب بس تشتم ريحته تفتر له، شبيك انت ما تقولي لي؟ خو ما احد ضوجك لما جيتي بالسيت هذا؟ لا لا، ابد. مرتاحة يعني؟ لا، لا، طبيت؟ عادي. لحظة لحظة لحظه، علاوي ليش هو منو يتجرأ يضوجها؟ منو يتجرأ يحكي وياها كلمة زايده؟ علاوي، طبعا اي واحد يتجرأ يحكي كلمة بس دق علي، رقمي 0770. اطلع برا بابا، اطلع برا، اطلع برا. جرارة القلب انت، اسمع كلام. اهدأ، تفضل. ناكل شيء هيك يعني بسيطة لو لا راسا لا لا، نصور؟ لا، خلينا نبلش. علاوي، هو ايش تاكل؟ ما تقول لي ايش تاكل، هو شاكو بالثلاجه؟ بس تشريب، والله العظيم بس تشريب. طبعا التشريب مادة حمراء تعتمد على توسيخ اليدين فقط بالقط، okay؟ وتعرفين شنو؟ ينزل منها ومن هنا عادي، طبعا هذا يعني ما تعتمد عليها الثقافة. هذا التعريف العلمي مو مالته؟ اي، واقول لك شيء اخر، ما ينوكل بالخاشوقه، يصير حاله حال الجلي، والله العظيم. تفضل تفضل. جرارة قلبي. حبيبي، تفضل. زين، شنو رايك اجيب لك بسكوت افتفته افتفته واجيب لك اياه، بسكوت ونوعية نادره، يعني اذا ضغطين عليه ما ينكسر، ال expire مالته كلش يطول، 15 ايش قاعد والله 077. لك برا، اطلع برا، لك اطلع برا. جرارة قلبي، ما اقدر. اطلع برا. نبلش لو؟ احنا عادي راح يعني شوية نسال اسئلة محرجه. اكيد، تاخذ راحتك، احرجني. رجع. جرارة قلبي، ليش هذا الميز فارغ؟ اجيب لكم قهوة بالبندق. بيش؟ بالبندقة. تعرف كل زين انا ما احترمك من تحكي فصحى لو لا، يعني مو معلومه، مو قاليها قبل؟ زين، فرنسية. شنو هي الفرنسية؟ قهوة، قهوة. شلون تتكون هاي القهوة الفرنسية؟ زين. اطلع برا. زين، عادي عف راسي يمكم واجي فد شوي عليه؟ خاف ينكسر، تفضل تفضل. جرارة قلبي، شو احكي وياك؟ انا شو مفكر براء؟ مفكر انه احنا نسوي لقاء مقنع. اهو اكرم، ليش تشغل شغل؟ الله يخليك اكرم، ايش قايل لك اني؟ هسه الولد عبالهم احنا جاي نتحارش بيهم، اما تقول يصير الموضوع سجل رقمي 077. اطلع برا لك، اطلع. جرارة قلبي، ما اقدر ما اقدر احكي وياك. خلصت الجنجلوتيه. راح اوقع، راح اوقع. جنجلوتيه مالت البرنامج خلصت، okay. okay. الموضوع كله شقه كان. امير بالعكس يعني thank you هو امير على الحكي هذا كله والتعب هذا كله. هو امير اصلا بالعكس يعني واحد من نجوم البرنامج. جرارة قلبي حبيبي، تفضل. لمعت عيني. يا لمعت عيني. شلونك براء؟ تمام، شو اخبارك انت علي؟ الحمد لله والشكر. راح اسالك سؤال محرج. تفضل. برايك شنو اللي لازم مقدم البرامج الرجل، الرجل. تحديدا شنو التضحية اللي يقدمها حتى يصعد بالمجال المهني؟ الرجل. الرجل تحديدا. الرجل إيه، مو هو تحديداً. يعني موضوع مو بهالطريقة. يعني لو قايل بنيه اقول لك انه اكو هواية طرق، لكن سؤالك كلش محرج، ما بيه مجال. انا تصعد بس بدا ادبر الموضوع. فعلا اكو مقدمين بالوقت الحالي يريد يصعد يقدمون تنازلات. لا، يريد يصعد، يريد يصعد، ايه. يحرج الضيف. اكو يعني بهاي الفترة اللي فاتت شفت برنامج، احنا نتحفظ على ذكر اسماء القنوات، قناة المدى، okay، كان عندك بيه شبه تمثيل اسمه اشكال والوان يمكن. أي. حلو التمثيل، يعني شفتي الموضوع حلو هذا؟ بصراحة انا احب التمثيل، احب امثل، بس اتحفظ لانه اول شيء مجال صعب، ثاني والله انا شيء سمعتي ضاعت من وراء التمثيل حقيقة يعني، لا، يعني ما حد يقبل يتزوجني هسه. هي مو مسألة سمعة وبس، احمد الله إذا بس تبقى على السمعة، وإنما المحاربات اللي أنت تعيشها وأنت يجوز ابن الوسط بالعراق، انسقط الناجح، okay، نرفع الفاشل. ما دام احنا بدنا نحكي على التسقيط، يعني حقيقة انا بدنا يعني اريد احكي وياك بصراحة. أكيد. بدنا- تفضل. ليش ما تحاولين يعني تخففين وزنك شوية؟ يعني صح. ترى الرشاقه حلوة، شوفي انا من بعد تشوفين الرشاقه، اقعدي اقعدي، لا لا كبع الكرة، لا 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 ما بدي، اقعدي استريحي، يعني شوفي هسه، شوفي هاي الرشاقه. أعتذر ماخذيني منك. بالميديا، الرشاقه حلوة ترى. انت مفكرة انه تشتغلين تمثيل عن شقه صدق يعني؟ فكرة اكيد مفكره، بس اذا لقيت الدعم ولقيت المكان المناسب علي. لا بس يعني اكو اماكن اذا تسمح لي علي تحب تستضيف او تحب تتعامل وياي، لكن من نوصل احنا للصدق يجوز راح تلقى العقد بيش كم بند okay بس يعني ملتزمين به والبقية لا. انتم توقعون عقود ليش بالاعلام دائما؟ انا صار لي 10 سنين اشتغل بدون عقد. انت مثلا اكثر اصعب شيء بالتمثيل انه الوحدة مثلا تنحرج من الظهور بملابس، انت مكسرة الدنيا، مكسرة الدنيا بالملابس، مو؟ شوف، اذا نريد نجي ونقارن نفسنا بالمقدمات العربيات راح تشوف انه يمشون على الموديل، يمشون على الموضة مثل ما نقول، فليش احنا ما نصير مثلهم؟ ليش احنا نبقى بهذا الكبت اللي موجود، نلبس بالشارع اللي لبسه لكن قدام الناس لا نجي نغشهم؟ انا ما عندي هذا.